ولو أبرو عند إنسان عند نساخ عندك إنسان ترهات جنكي كريا محور ويكريا مطرق ويكريا محور الحياة تركي سميل سرجنكيا هاي جنك وهاي جنك وهاي جنك وهاي جنك يعني دي بيجي أفجنكي هاتي خلقيات بي كسي يعني هذا خدي خلقيات كري جنك فللعلم رجع إسلامتي هاتي أو شعور الدفجنكي بيدا بالدف ظلامي بيدا نبي رجع إسلامتي هاتي أو شعور الدف عبدي بيدا بي الدف ظلامي بيدا نبي بوچی شعور الدف جنكي بيدا بي والدف ظلامي بيدا نبي ظلام بل إسلامت كي بيت هر ظلام بو سري ديواني هر ياوي بو قرار و بريار هر ياوي بو بس جنك بل إسلامت كي بيت واتزاني چه جنك بي تاتا وشارتن بن آخوه تاتا کشتن تاتا هاوتن بیادا اگر ما باساق جي يتركوا على هون رجع إسلامات هاتي الوي ظرفي جنكي شعورك بوچيبي من لا شيء إلى شيء جنك الويري بحسيا مدى عظمة الإسلام للمرأة كإسلامات چند بو جنكي كر أبخو كائنة وين أبو وجود وين أبو هبينا وين أبو كشتنا وين تشتكي عادت بي قنها نبو قيمت نبو آخفتن نبو حق التملك نبو رجع إسلامتي هاتي أو شعور الدف جنكي بيدا بي هيش دف ظلامي بيدا نبي يعني هذا كيف إسلامتي هاتي أفجنك العدم ونبينه إنا وجوده وكلا كائنة كبشري بقيمة هميدايه أبو عندك إنسان دي بما بحث جنكي وتركيز جنكي بس يا مفهومة قضية الدف ما يا مفهومة جنك وقت تفسدت وظلام وقت تفسدت كيش كجوان هر دوكا دي بتل دمار خراب ويرانية پیدا كد مجتمعي الجواب جنك رجع بحياة بيت ودرد كبيتن شارعات بيت وجلك أهل آجريت كتبرخو ضرر وفساد ويل سل أمتي بترى أن يظلام كي فاسد لا اكا ظلام شرطك ايش كذا بياخد تأثيره ويقالك نيه بس رجع جنك تفسدت ورجع جنك بحياة بيت ورجع جنك هولتتها او دي كاكي مجتمعي تقال خوفنا كتو دي هرفيني تو دي بات فده بند دي بيني دائما تركيزا وانسر جنكيا جنكي تشلت كان جنكي جارك دي او قيمته او بهاءه او احترامه او حشمته او وزنه اسلامته ده جارك دي لازم بردنا في كولانا وجارك دي ابان بتا مادة متعب في عالم بفان شياطينا وعالم بي تدمير كان بلند افرو دي بيني شتى الوسائل يتينا بكار إنام بس حياء دفجن كي بكجن بس شباب ظلامة بشيطة دست ظلامة حتى إسلامت كي بحث جنكي كي قد كي ريفت شونتا وقت تو بريفت شي اكا تو دنجيل بلاوت خوبيني ابا علامة نقصية وقت تو بريفت شي لازم دنج خال تنهي ابا بو احترام وقيمة طيع بجل بلوي قلي بصرمانة دائما وابدا اتبلى اخوها لاندي الرجال قوامون ونظام كو اجراءك شكلية بينما قيمته بهاء ووزن شعور بعظمته بس جنكي كري وقت اسلامتي افرو جارك دي هندك دوين في جوي جارك دي تلويث بيسكنبا چنكي بيسكرنا جوي تأثيري بترل يا تفكير العقلي وعقيدة شوا نو وقت جوي باجيري بيس بيت هبيت بنا خمارات بنا جنكت خدام بنطرون جنكت بيفردن وجنكت كاركي بيستكن بنا مرقصو وبدا جهه قمار يعني جو بنا في جو وقتها باجيرك ملتك هولتها عقيدة إنساني وفكرة إنساني وقت تعطيل دي بي شو دي تعطيل بي جو تأثير جوي لسر سلوكيات إنسان بقوة العقيدة وبقوة يعني الفكرة جي
قالك إنسان الفكرة خود عقيدة خود وقت تبيني شنك في كاري بيتك تشيت بوينة خوشة زانت خلطة بس جوك ملوثة هي مسموم كريا فنشد تأثير جوي ليتكت وفي جنكا وفي عالمة يعني ولتتا وتفسدت. إذن جو يخانق فاسد جنك ريسي الكولانا وفاكنا مراقصة وركنا عرق بين الجو ملوث بيس تأثيره ويصير سلوك بشري قلت قوتنا عقيدته عن فكرك تيهي يعني تأثيره بعند إسلامتي اهتمام الجوي كريم. إمام عمر رازي بن ياخذ السربيت هل عرضك بحص يا دكانك عرق فكري دا تصوجد قلت الظلامة قال الظلامين جلكك شرعي يحشمت كان برجن كتخو اگر دي وجلدم دي جوي بيسكن جوي دي هرمين دي هتكينن دي جوي بيسكن. اذا نفرو جوي في خلقي ملوث كري عالم عقيدي هي افكار تو درستن بس چونكي جوي در في بيسا بل خب دي نشي تأثير كتشيب كتو جنيب كتو خب كت مضطر مجبورة سريخو الشور كت وكشاوي وانجنكاوي وصا يعني درب كفيتو كذا. اذا اف جوا كي درست كتجي اف جوا فاسد يا خانق يا ملوث يا هتكي كي درست كت طغاة مفسد افواكو سيطرة لسر عالمي اتكن بوشي في جوي درست كن چنكي اف جوا نبي تو تيداناجين جو فاسد نبي تيداناجين او نوع مروبا اكتو بري خب دي عالم اسلامي سران سرمي دي تماشا كي اف جوا درست كري قرآن جي بحث كت بجد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فساد دا جو بوان درست بيدافشين بجين جو نقي باقش نشين بجين.